السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم البنات في القناة ديالي. اليوم غادي نتشارك معكم هكايا الطريس اللي قلت لكم ديال الجناب ديال الكوز ديال العنكبوت. بعد ما درت لكم فيديو فتحت لكم هذا نص طوق فتحه العنق، وريتكم كيفاش ديروها. دابا غادي نبدا معكم هذا الدرس ديال الجنيبات اللي كيجي في الكوزه. اي كوزه ديروه فيها ولا ديروا في جليبه خفيفة بحال كيجيو غزال البنات. نبداو على بركة الله. كنتمنىكم تشاركوا عندي في القناة وتابونوا عندي البنات وتخلوا لي واحد like، وشكرا فضلا وليس امرا. نبداو على بركة الله. بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دائما كنسميو الله. هنا كروشي النمرة 11.75 والخيط على 5 ديال الشعرات. هنا غنبداو البنات الكوزه ديالنا، ها هي. غنبداو الطريس ديالنا من هنا. بسم الله، كنبداو من الفتحة ديال العنق. غنشد تبت الكروشي ديالي هنايا، هذا عفوا الخيط ديالي، تبت الخيط ديالي هنا. كندير السلسلة الاولى ونعاود ندير السلسلة الثانية والسلسله الثالثة، 3 ديال السلاسل في البداية. وكنلوي على الكروشي وكنجي لهاد الفراغ هذا، ها هوايا كنجي لهاد الفراغ كندير فيه عمود. قد ما هي كتيجي قلنا كنجيو لهاد الفراغ كندير فيه عمود. بلاتو البنات، كنجي الفراغ اللي حداه هنا كندير عمود في هاد الفراغ، ها هوايا عمود. وكندير هنا 3 ديال السلسلات وكنرجع البنات كنعمر فيه هاد العمود، كنعمر فيه 4 الغرز حشو. في الاول كندير 3 سلسلات وكنرجع في داك العمود وكنعمر 4 غرز حشو في نفس الفراغ، ها هو. وكنعاود كندير غير سلسلة وحده وكنلوي على الخيط ديال على الكروشي ديالي وكنفوت هاد العمود، كنشد في العمود الثاني عمود. شفتوا كندير عمود واحد وكندير 3 ديال السلاسل وكنرجع. هانتوما البنات فين غنرجع؟ غنرجع لهنا كندير هاد غرزه picot وكنبقى نعمر 3 ديال غرز حشو، وهذيك غرزه picot هي 4. هنا هاد الثالثة وها الرابعة، اش كيبان لكم ولا لا؟ كنعاود عاوتاني ندير سلسلة وحده وكنلوي على الكروشي وكنفوت هاد الفراغ، كنجي هاد العمود الثاني عفوا. شفتوا كندير عمود. هاد الضريسه البنات كيجيو غزال. كندير عمود كندير 3 ديال السلسلات وكنرجع لهاد الفراغ اللي هاد العمود اللي درتو وكنعمر عليه 4 غرز حشو في نفس البلاصة. هذاك العمود اللي كندير هو اللي كنعمر عليه 4 الغرزات. شو كندير عاوتاني سلسلة وكنقز لهاد العمود، ها هو ما كنشدش فيه، كنشد في هاد العمود الثاني كندير عمود وكندير 3 ديال السلاسل وكنجي لهاد الفراغ نيت. هاد العمود اللي درت كنرجع فيه نعمر فيه 4 ديال الغرزات حشو. ما كنلويش هاد غرزات حشو، ما كنلويش البنات على الكروشي. كندير تاني سلسلة وكنفوت تاني هاد العمود والعمود تاني كنشد فيه هكا، كندير عمود عمود، كندير 3 ديال السلاسل وكنرجع لهنا كندير هذيك الضريسه بحال هكايا وكندير 4 غرزات حشو. بهذيك الضريبة بهذيك السنينه كنعتبرهم 4، كنديروا 4. ها هما شوفوا الدرس ديالنا كيفاش كيجي غزال البنات، كيكون غادي انيق. ديروه في الكميمات، ديروه سلسلة ونفوت العمود الاول دائما والثاني كنشد فيه، وهذا العمود اللي درت هو اللي غادي ندير عليه الغراز حشو. هنا كندير ثلاثة السلسلات وكنرجع فيهم هكا، كندير هاد السنينه وصافي، وكنبقى غادية كنحبك بحال غرزه هاك، بحال كنحبك كنعمر بربعه سنين ضريسه. عاوتاني سلسلة وكنجي لهنا كندير عاوتاني عمود وثلاثة ديال السلاسل، وكنرجع لهاد الفراغ كندير فيه هاد السنينه وكنبقى نعمر فيه غراز حشو حتى كنوصل ربعه الغرزات حشو بديك السنينه. ها هما سلسله، كنلوي عاوتاني الكروشي، كنجي العمود الثاني. يعني ضريس زوين وساهل البنات، ساهل ساهل، المبتدئات يخدموه. وكنعمر عاوتاني بالغراز حشو حتى كنكمل العدد انا اللي باغا. شوف بنات كيفاش كيجي زوين الضريس، انيق بزاف، عجبني بجوج الوان كيجي غزال. مثلا تخدموا الكوزه باللون وديروه هو باللون الاخر كيجي زوين. شو كندير عاوتاني سلسلة وكنجي العمود الثاني كندير فيه ثاني عمود خمسة ديال السلاسل وكنرجع فيهم كندير غرزه picot، كله اشنو كيسميها. هنا كنعمر بربعات حشوه غرز، كنبقى غادية بحال هكا حتى كنكمل الكوزه ديالي ونرجع نوريكم كيفاش جات. بعد ما كملت البنات الضريس ديالي، هانتوما بديتو من هنايا وهبطت ودرت على النص الطوق ديالي. هنا شنو درت؟ هنا وسط درت هاد 6 ديال العمود ودرت وسط منهم سنينه ودرت شو ودرت حتى كملت الدورة ديالي هنايا. كيجي زوين الدرس البنات، وكنتمنى من الله يعجبكم وتشاركوا عندي في القناة. شو كيفاش كيجي، يعني ساهل، ما فيش شي خدمة اللي صعيبة، ودغيا البنات يفهموه. ها نتوما الكوزه ديالي كيفاش جات، كتجي غزاله البنات. ومازال ان شاء الله الا يسر الله غنطبق عليكم على جوج ديال الكوزات، بحال غندير ربعه الكوزات من هادو، غنخدم ال chantier ان شاء الله وغادي نلوحو لكم في القناة ديالي ان شاء الله الا يسر الله. حنا كنقولوا من هنا لغدا ما عرفنا شنو يعني ما عرفنا شنو غيكتب من هنا لغدا، كلشي باذن الله سبحانه وتعالى. ها نتوما نتمنى من الله تعجبكم البنات، تشاركوا عندي في القناة وتشجعوني تخلوني عاوتاني نعطيكم ان شاء الله جديد ديال الكروشي ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الله يسهل عليكم. نقول لكم السلام عليكم حتى نتلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله باذن الله. صافي هاد الكوزه طبقت معكم المراحل ديالها، كملتها معكم، غنبدا معكم ان شاء الله الا يسر الله. ديما كنقولها انا، ديما كنقول لا يسر الله، حيت بعض المرات ما كتكونش الظروف مساعداك. كما قلت لكم القفطان ديال بنت صاحبتي راه زربانه به، وانا خدمت ليه الكميم وخدمت ليه الفتيحات، درت ليه هاد الدرس نيت في الفتيحات، ودابا باقا ليا الكوزه ان شاء الله باذن الله. ايوا هادشي اللي كاين البنات، غادي نخدمو معكم. قلت لكم القفطان ديال بنت صاحبتي انا خدمت ليه الفتيحات وخدمت ليه الكميم، غنشارك معكم الكميم حتى هما، غنخدم معكم نطبقوا معكم في شي طريف ديال الثوب ان شاء الله، حيت خدمت مزروبه. دابا الكوزه انا غادي نحاول نشوف ندير لكم فيديو ديالها، ونتمنى الله يعجبكم وتشاركوا في القناة، وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم حتى الفيديو الماجي.